تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي حلقة. طبعا شوف هلا هي طويلة، بس هاي يمكن أهم حلقة رح تحضروها على مزمز بالنسبة لإلي. ليش؟ أنا بحب البيتزا كثير، والواحد ما بيحب ياكل بيتزا كثير مشان الخبز، بس هاي رح تحل لك الموضوع، تعمل لك إياها زاكية وصحية وسهلة. وإذا ما قلتوا إنه هاي أزكى بيتزا دقتوها، بنطلع لكم فيديو بعده. المهم، تعالوا معنا خلينا نفرجيكم كيف تسووا هالبيتزا الفظيعة إيطالية الأصل، وسهلة جدا انكم تسووها. وبنبلش أول إشي كوبين وثلاث أرباع من المي، درجة حرارتها قد الغرفة، مش باردة مش ساخنة. بعدين معلقة كبيرة من العسل، احنا بنحب نحط العسل، في ناس ما بيحبش يحط بالمرة ولا عسل ولا سكر. الطليان ما بيحطوش، احنا بنحسه انه أذكى شوية من اللي هم بيسووه، بس زي ما بدكم انتم يعني. بعدين معلقتين من الخميرة الجافة، بعد ما حركنا العسل وذوبناه بالمية، بنزت الخميرة خليها تتمتع بالوقت الحلو اللي عندها إياه. وبتلاحظوا إنه كمية الخميرة كتير قليلة، وهاي سر رقم واحد من هاي العجينة الفظيعة. هلأ نستعمل كيلو تقريبا 7 أكواب من دقيق البيتزا. هلأ إحنا بنجيب هذا الدقيق فيه بروتين وعالي بروتين وممتاز وجربناه. وبنزيد 5 معالق من الملح صخري أو بحري، طبعا مش بس للطعم، برضه ممتاز وبفعل الجلوتين في العجنة. وهلأ تحريك على شكل جاف لكل المكونات، بنحطه بالآلة أو بتبلش أنت تعمل فيه. وبعدين بنزيد المية مع الخميرة والعسل إذا حطيتوا العسل فيه شوي شوي، ما تكتروا، خليها تعجن بعدين رد زيد. طبعا كل هذا بيعتمد كتير على الطحين، على الرطوبة، على كيف العجنة راح تمشي معك. هلأ هون راح تبلشوا تشوفوا كيف العجينة راح تصير فيها كتير مية. ما تخافش إذا بتدبق شوي أو هيك شغلات، ما في مشكلة. كضلك كمل العجين، كمل العجين بالجهاز أو بإيديك. إذا عم تعمل بإيديك رح تصير عضلنجي، أحسن ما تروح على الجيم وتدفع الاشتراك تقدر تضلك تعجن. ما يهمك، بعد ما شوي تفعل الجلوتين رح يمتص المية اللي رح تكون زيادة، فما في مشكلة. فخلي الآلة تشتغل لحتى بالأخير رح تشوف كيف هني رحنا انتبهنا من في شوية تدبيق من المي. هلأ صارت العجينة يعني ممتازة، من النوع الفانتاستيك زي ما بيقولوا. بعدين بنمسك هلا هون جاط وبندهن عليه شوية زيت زيتون بس مشان ما تلزق العجنة فيه، ومنزتها ومنحطها بالنص، وبعدين حنغطيها، نتركها تقريبا نص ساعة. هلا هذا البشكير اللي حطينا عليه ورشينا عليه مي مشان يكون ايش، رطب. بعد نص ساعة بنطلعها من الوعاء تبعها. لاحظ ما بتلزقش لانه العجنة ممتازة وفي عليها الزيت. هلا لما حكيت لكم المي اللي بنحطها ونخلي المي زيادة بالعجينة، هاد كان سر رقم 2. هلا سر رقم 3 انه لازم شوي هون تطلعها وتعجنها بايدك. شايفين هلا هون لازم تعملي هالحركة هاي. فيعني حتى لو عملتها بالجهاز، طلعها وبايدك هيك اعجنها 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 كويس. عم بتفعل انت كل المواد والشبكة الجلوتين وكل هالشغلات هاي، بترجعها هلا زي ما عملنا من قبل طابة مرتبة زي هذا. وهلا هون في الحركة المهمة جدا، انه بتمسكها بتقرب عليها هيك كتير بتشوف باصبعك اذا عم تطلع. بترد كمان مرة بتدهن الزيت على الجاط زي ما عملنا من قبل. هيا شايفين هلا هون ليش الزيت؟ مشان ما يلزق طبعا زي ما حكينا لكم. بس هاي سر رقم 4 خلينا نحكي. بدنا نحطها ونحط البشكير ويكون مرطب كتير كويس، تقريبا ساعة لبرا الثلاجة بنتركها، وبنحط عليها بلاستيك. رح تسألوني ليش حاطين بلاستيك؟ هلا احنا ما بنحب البلاستيك يصيب العجنة، فبنحط البشكير فوقيه البلاستيك، وبعدين بنحطها بالثلاجة لتاني يوم. فبعد يوم رح يقيموا أول شي البلاستيك، بتقيموا البشكير الرطب، وهيها بعد يوم كامل بعد ما التخمير البارد للعجنة. طبعا ليش بنحطها بالثلاجة؟ بالثلاجة بتبطئ انت التخمير، بس بتخلي يكمل الانزيمات تكسر السكريات، فتعطيها الطعم الممتاز الحلو اللي احنا بدنا اياه. وهذا اهم اشي بهذا الموضوع. هلا هون بنمسك العجنة ونقسمها لاقسام، احنا تقريبا 250 جرام. فهلا هاي بعد ما عملناها وزبطناها الطابة، هاي بدها تروح للخبز. نتركها 3 ل 4 ساعات لحتى وقت الخبز.
زي ما شايفين هون. برضو بنحط عليها القماشة خليها ترتاح. بقية العجنة نعجنها شوية، مش كتير، وبنرجعها للثلاجة لليوم الثاني، طبعا بعد ما ترتاح خارج الثلاجة. بس هلا ليش عم نسوي هيك؟ كل يوم رح نفرجيكم كيف كل عجنة بتختلف عن الثانية. بعد اليوم الثاني ما في داعي ضلك تعجن فيها، بتطلع العجنة اللي بدك تشتغل فيها تسوي البيتزا، تخليها ترتاح 3-4 ساعات، وبقية العجين بتمسكه بالضبط بالثلاجة زي ما عملنا. فهلا هون نغطيها كويس، خليها ترتاح برا الثلاجة. بعد ما نغطيها ونحط عليها البلاستيك بنرجعها بالثلاجة لليوم اللي بعده. هلا اي الايام اللي بعد اليوم الثاني ما بتعجن فيها، بس بتطلع الجزء اللي بدك اياه بتريح فيه لها 3-4 ساعات وبتسوي فيه البيتزا، والباقي بنضب بالثلاجة زي ما شايفين هلا هون. هي الجزء اللي طلعناه بدنا نشكله. فهون بضلك تشكل بالطابة، بضلك تحط كله تفغص بالنص على بعضه، تكويه على حاله. ليش؟ مشان تحبس كل الغازات اللي وقت لما تصير تحطها بالفرن وتخبزها، هذا اللي راح يعمل لك كل هدول الفقاعات الهوائية اللي كتير زاكية بأطراف البيتزا أو الكراست اللي احنا بنسميه. فهلأ هون نمسك وعاء صغير، نمسكها للطابة الرائعة زي ما شايفين هون، شوية زيت على السطح تبعها، نتركها ترتاح 3-4 ساعات. الزيت بيساعد كمان ما تنشف هاي العجنة. بنحط القماشة عليها، وباقي العجين زي ما قلنا نعجنها مرة واحدة، نرجعها بالوعاء. هذا هو اليوم الثاني يعني. نحط عليها برضو زيت، ندللها، ندلعها، نتركها ترتاح لساعة برا الثلاجة، وبنرجع بنحط البلاستيك عليها. بعدين نرجعها وممكن ضلها أسبوع. فأحلى إشي كل مرة بدك تخبز بتطلع الجزء اللي بدك إياه، بتشكله 3-4 ساعات وانت جاهز. هلا هون دوري أنا يا شباب، هون أنا بشتغل. أول إشي بنبلش بالبندورة. هاي البندورة عضوية زاكية، مقيوم القشرة عنها. ما بدك تحطها بالخلاط، لأنه الخلاط بمسك البزر وبخلط لك إياه، بخلطه خرط، بيطلع بعدين طعم المر للبزر. لا، بإيدك، نظف إيدك كويس وفغصها تفغيص وطرطش الدنيا، بس البس إيش إشي ما يوسخ أواعيك. أما بقية الكاونتر مش مشكلة، بننظفه بعدين. هلأ هون تقدر تزيد ملح حسب الرغبة، بتقدر تزيد تومة حسب الرغبة. احنا هون ما زدنا التومة بهاي البيتزا، وشوي شوي بس بدك اياه تفغصه. لاحظين هون ما بشتغل بسرعة، بشتغل بهدوء بروقان. بدنا كل الحب والحنان يدخل بهالبيتزا. تقدر تستعمل أجهزة زي هاي رخيصة أو غالية مشان تفغص. صراحة ما استعملت إشي أنا بإيدي. بعدين بدنا جبنة البارمجان وجبنة موزاريلا، ويفضل بالموزاريلا تجيب الموزاريلا طازة، مش منشفة، مش شردد ومقصقصة، بكون ناشفة كتير. فأحسنك يا بتعملها أنت. هي الرابط هون على اليمين فوق مشان تشوف كيف بتسويها. بعدين أوراق الريحان الطازة، إحنا بنخلي عنا دائما نبتة ريحان جنبنا بنقطع منها طوالي. فبعد ما ترتاح العجنة بنجيب سميد ناعم ناعم ناعم، مش خشن، ناعم ناعم. فهلأ هون خبز البيتزا بعد يوم واحد من التخمير البارد، مشان نفرجيكم كيف راح يطلع. هلا ممكن انت تقول زاكي كتير، ممتاز، ما بدي غير هيك، بصير. بس احنا لقينا انه اليوم الثاني والثالث في اذكى اشي راح تصير فيها هي الخبزة، بس ممكن يضلوا معك لأسبوع. فهلا صارت مرتي الحبابة هاي تمسك العجنة تعملها يوم الاثنين، ومعنا طول الأسبوع أي وقت بدنا إياه بنحكي لها الصبح بدنا بيتزا، بدنا إشي بهذا الخبز نسويه، طلع لنا إياه 3-4 ساعات بيكون جاهز. يعني بتخلص البيتزا ب10 دقائق. شوف محلاها هاي، فقعتها. فهدول الطابات الهوائية بتدفشهم انت هون. عم بتشكل هلا زوجتي شكل البيتزا للأطراف. طبعا بالنص عم بتحط شوية قاع مشان ينزل فيه صوصة شو اسمه، صلصة البندورة. بدها تمط فيه وتمط فيه، ولأنه الجلوتين ممتاز عم بتلاحظوا ما عم بنمزع،
وعم بمط معها بشكل ممتاز، حتى شوي بتنكمش على بعضها قد ما هو الجلوتين ماسك. فهلأ هون عم بتزبط الأطراف، ونحط سميد كمان مرة على الإشي اللي بدك تدخله على الفرن مشان ما يلزق. هلأ جربنا كتير شغلات صراحة، هاي زبطت الخشب، بس لقينا واحدة أحسن بنفرجيكم إياها بعدين. بنفرجيكم إياه بآخر الحلقة. ليش؟ عم نفرجيكم إحنا كل الأشياء اللي بنستعملها، وإيش آخر إشي اللي اعتمدنا عليه. فهلأ هون حطينا الصلصة، لاحظين ما بنكتر كتير، يعني بتكفي إنك تطلع على السطح كله. بنزت شوية برمجان، تقدر ما تقيمش بتحطش البرمجان. بعدين الريحان والموزاريلا بنمسكها بنمزعها وبنحطها بشكل يعني متناسب مع السطح تبع البيتزا. وهلأ هون بنزيد عليها شوية من الجبنة، ولا الحبايب بنزت لنا شوية زيت زيتون. هلأ الفرن على أعلى درجة بتقدر توصله، وحاطين عنا هون بسموها بيتزا ستيل، قطعة صاج بتكون بتسخن معنا تقريبا. عنا احنا 550 فهرنهايت درجة الحرارة للبيتزا. بتلاحظوا بعد ما تحطه هون 5-6 دقايق حسب الفرن، وحسب كمان إذا فيه كونفكشن اللي هي حركة الهواء، وحسب إذا بتستعمل الستيم اللي هو البخار. درجة الحرارة والسرعة ممكن تختلف من محل لمحل، بس بتلاحظ هون الصاج هذا ممكن تستعمل كمان الحجر اللي هم ستون، بيتزا ستون. احنا لقينا الصاج انسب، ولقينا مشان نطلعها بنستعمل الجهاز هذا المقحاف الحديدي الفظيع. تطلع البيتزا يعني من الآخر. تمسك مقص البيتزا، جبناه خصوصي إلكم من إيطاليا، أمزح معكم، جبناه من المحل اللي هون. بتقصها زي ما بقصوها الطليان. فهلأ هون تخمير بارد 24 ساعة. طلعت كتير زاكية، ما بقولكم مالها إشي، لا ممتازة كتير رائعة. بس راح نفرجيكم هلأ الخبز اللي بعدها كيف الفرق بينها بين الهواء اللي بيكون بالكراست تبعها. شايفين فقاعات يعني حجم صغير إلى متوسط، بس زاكية. هلأ خبز البيتزا بعد يومين من تخمير البارد نفس القصة. هلأ هون عم شوي شوي عم بتزيح هي الهواء والفقاعات للأطراف. بعدين بتمسك هون السميد، برضه حاط السميد بتحطه من الجهتين، من فوق ومن تحت. احنا صراحة بنحبه، بنحب طعمه، بنحب التكستشر تبعه، القوام هيك حلو. وهون عم بتمط الأطراف. هلا هون جربنا نستعمل المعدن هاي، ومع انه زبطت معنا معظم الاوقات صراحة ما حبيناها، لانه في شغل كتير بدك تحط سميد وتزيد كتير. كتير زدنا سميد وخسرنا سميد بس مشان ما تلزق. لقينا بالاخير مقحاف تاني احسن اللي هو معمول من الخشب اللي مش مزيت، لانه بتسحل عنه سحل. وهي كمان مرة نحط صوص البندورة، البارمجان. انا شغال بالبارمجان، هي شغال زوجتي الحبيبة شغالة بالريحان. كلهم 4 حبات، كانت تقدر تزيدهم مرة واحدة بس لا، خلينا نحطهم شوي شوي، الصغير هون الكبير هناك. بعدين بنمسك الموزاريلا، بعدين زيت الزيتون. في ناس ما بيحب زيت الزيتون يحطه، احنا بنحبه كتير. هذا زيت زيتون فلسطيني له طعم ونكهة كتير رائعة، بتجيب خميرة البيتزا الطليانية. هاي هون كمان مرة بنجرب. لاحظوا كيف في اشي بتفتفت وبنزل. هاي صراحة ما عجبتنا كتير، بس عادي بنفرجيكم اياها مشان تتعلموا معنا ونتعلم معكم ايش الاشياء المناسبة والاحسن لهاي الشغلات هاي. شوف كيف عم تنفش، شوف كيف الكراست تبعها اكبر من اللي كانت من قبل، لانه الهواء اللي هناك هلا عم بلش ينفش. الغازات اللي ما عم تقدر تفلت مع الحرارة، درجة الحرارة العالية بسرعة بتكبر. طبعا احنا مسرعين، هذا مش تفكروا هالقد بسرعة كانت، يعني لو هيك بصير واحد ياكل البيتزا بهالدقيقة يعني. بس تقريبا هي 5 دقايق من الوقت اللي عم بمر. هلا 48 ساعة. شوف ما أذكى وشكل هالبيتزا هاي. أنا بالنسبة إلي هاي هي البيتزا المثالية. بحب الحرقة هاي الموجودة، ساخنة كتير، بدك تدير بالك. بلش هلا نقص فيها. يعني أنا بالنسبة لي لو ما طلعنا فوق 48 ساعة ممتاز.
وهلا بنفرجيكم كمان الجهة الثانية. شوف الفقاعات كيف صارت هلا أكبر، نافشة. هلا هون بيتزا 3 أيام. أنا بالنسبة إلي لقيت البيتزا بعد 3 أيام شوية أنشف، فحبيتها على 48 ساعة. بس بقية العيلة قالوا لنا هذه أذكى بيتزا بناكلها بحياتنا. فيعني أنتوا شوفوا إيش بزبط معكم، جربوها واحكوا لنا بالكومنتس إيش أذكى إشي جربتوه، ال 24 ساعة، 48 ساعة، ولا ال 72 ساعة. برضو كمان مرة السميد بنلف فيها، راح تلاحظوا كل يوم بتاخدها بعدها بصير شوية الجلوتين ماسك ومتماسك أكتر. هاي نفس الإشي بنزتها هون. كمان شوي البيتزا راح تختفي بس في الأطراف قد ما هي نفشت مع الكراست طبعا. ومشان نعطيكم دليل يعني من العيلة نفسها، هي أخوي عم بيعلق على الموضوع. بس هاي البيتزا هاي بحكيها والله، انا ما ببالغ دائما يعني مرات والله، بس هاي المره اذكى بيتزا باكلها. ايوه. فأنا وأخوي شكله منتلابق على بعض 72 ساعة، هي أكتر إشي فضلناها. زي ما شايفين قاعد بحلف وشغلات هيك، وما ببالغ كثير، مرات بس. المهم هلا هون برضو بنقصها. هاي بتلاحظوا من جوا يعني نافشة ممتازة، لساتها زي الزنبرك بترجع. أنا بحب هيك شوية الكربونيتد، هذا الأحمر مفحم شوي زاكي. هلا هاي خبزة بيتزا بعد أسبوع، ولقينا طرق تانية نحط السميد عليها زي هيك. صارت تحط قد ما صارت ذيك مرة سوت 26 بيتزا يا شباب، كان عندنا عزيمة 26 بيتزا. ما بتصدقوا إنها خلصتهم كلياتهم وخلصناهم كلياتهم. فبتجيب هلا هون صارت تحط السميد هيك على الخشبة، وتبلش تشكل البيتزا وهي على السميد، واحنا بناكله واحنا مكيفين طبعا. وصرنا هلا خلاص عندنا زي ما تقول طريقة احنا إلنا بسرعة بتسويها، حافظ كيف كل واحد بده يسوي الدور تبعه. طبعا الدور تبعي اني اكل اهم اشي. بعدين قد ما تطورنا اخوي قد ما عجبه البيتزا قال لك مطول الشغلة، يعني ما بحبش يستنى 6 دقايق. راح جاب لنا فرن على البيت الهدية مشان نقدر نسوي البيتزا أسرع، مشان ما يضر يستنى هو. وهون هي جبنا المقحاف الضخم هذا عند منطقة محل ببيع لإيش للمطاعم. بس هو عبارة عن معمول من خشب رفيع حلو خفيف، ما في مش مزيت، فبسحول عنه السميد العجينة يعني بكثير سهولة. هي هون عم شغلناه حتى صرنا نحطه عليه ونشتغل عليه. فأنا بكون عم بتطلع وبراقب البيتزا هات اللي قاعدة بالفرن أو الفرنين بالنسبة لنا، ومرتي العزيزة قاعدة بتحط وبتشغل لي تجهز لي اللي بعدها. هاي الفرن الأصغر، هذا فرن البيتزا اللي إجا هدية من أخوي، وجبنا له برضه قطعة صاج بالحجم تبعه. شوف ما أحلاها كيف تطلع، يعني كل واحد باخذ البيتزا تاعته. أنا بدي جبنة، أنا ما بدي جبنة، أنا بدي صوص أكتر، أنا بدي تحط لي الكراست أكبر أصغر، أي إشي بدك إياه. 6 دقايق بيكون جاهز، تحطه في تمك وتبلعه. هاي بالفرن الأكبر نفس القصة اللي بدك إياه. فكنا قاعدين يعني حاس حالي بروفيشنال فران أصلي. وهاي هون بنحطها، شوفوا كيف تبلش كل الأطراف تاعتها تكبر فقاعات، بس تطلع هيك بس تاكلها. يعني من أذكى الشغلات، عن جد من أذكى الشغلات اللي دقتها بحياتي بدون مبالغة. لو قلت لي أروح على إيطاليا مشان آكل بيتزا بقول لك ليش باكلها هون. وهي بتتحمر، بعدين هون بتحكم أنا فيها زي ما بدي تتحمر. قديش بدي أحمرها، بدي أحط صوص أكتر، أحط تومة، أحط ملح، كله بتحكم فيه زي ما أنا بدي. إذا بتتعود عليها بتصير من أسهل إشي. العجنة بالثلاجة قال بالتخت الثلاجة تكون العجنة جاهزة، وتقدمها للحبايب والقرايب والعائلة وتكيف عليها. اللي بحب يحط الريحان بعد برضه بصير، وقبل ما تحطها بالفرن برضه بصير، وبعد وقبل بنفس الوقت برضه بصير. راح تجيب خميرة أكلكم بدون مبالغة.
لأنه برضو فيها إيش خميرة. وصحتين يا شباب.